قتلتهم عصابة صالح وأولاده. خرجوا في هذا المهرجان الكبير رافعين بأيديهم صور أبنائهم وأهاليهم الشهداء، وحاملين بين جنوبهم الآمال التي خرج من أجلها أولئك الشهداء، معلنين أنهم على العهد ماضون وعلى الدرب سائرون. هم هنا في القلب في منافذ الأمل، ينيرون ليل نهار، ينيرون الدروب، يواصلون الحياة أكثر مما كانوا. هم هنا أكثرنا حياة وحضورا. يستقبلونك بحرارة بين الخيام، يتأملونك بحب، يحدقون في حناياك كما يستوثق منك، يحمسون في روحك ألا تخف، فالوطن على بعد قطرات دم. أيها الشهيد، ما أجملك والوجه طهر باسم في نوره وجه الملك، ما أجملك والمسك جمل مقتلك، مات الرضا نظرت لروحك حين ضافت بالفلك، هتفت وقالت للكريم الحمد لك والشكر لك، يا من منحت لعبدك الراجي، يا من منحت لعبدك الراجي الكرامة والشهادة منعما، لما سلك، لما تفرد في الليالي قائما متبتلا كي يسألك. هؤلاء هم المعاقين، وهؤلاء هم الأسرى، لوحة جميلة يجسدها هؤلاء الأسرى في هذه الساحة، ساحة الحرية والكرامة. هؤلاء هم الشباب المحررين من المعتقلات الذين عانوا ما عانوه من أجل حريتنا وكرامتنا التي سلبت من قبل عصابة صالح المخلوع وأعوانه. أترك الميكروفون للزميل أسعد الشعبي، فليتفضل. وها هم أولئي أسر الشهداء، شهداء الكرامة التي خرج من أجلها الشعب اليمني العظيم. وفي مثل هذا التاريخ من العام الماضي دوى هتافه ونشيده وتعالى شعاره وترديده، وأيقن أنه على طريق الحق والنصر، وحين عرف المبتدأ عرف المنتهى. شوطنا فوق احتمال الاحتمال، فوق صبر الصبر، لكن لا انخذال، نغتلي نبكي على من سقطوا، انما نمضي لاتمام المجال. دمنا يهمي على اوتارنا، دمنا يهمي على أوتارنا، ونغني للأمان بانفعال. مرة أحزاننا لكنها يا عذاب الصبر أحزان الرجال. نبلع الأحجار ندمي، إنما نعزف الأشواق نشدو للجمال. ليس ذا بدء التلاقي بالردى، قد عشقناه وانتقى من دمنا عمته، واتخذنا وجهه النار نعال. نعرف الموت الذي يعرفنا، نعرف الموت الذي يعرفنا، مسنا قتلا ودسناه قتال.
أيها الشهداء، بذلتم دماءكم من أجل الوطن، من أجل رفعته، وخرجتم حين خرجتم تنشدون دولة تحترم حقوق الإنسان، سواء في اليمن أو في دول الجوار، دولة تكون شريكا لكل طرف، لكل طرف صالح من الأطراف الدولية، لما فيه خير الإنسانية ولما فيه أمنها واستضعافها.